عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 901 ونبدأ بها المئة العاشرة. وكالعادة نقدم الشكر للأستاذ محمد أحمد صبحي، منصور محمد علي، وريم علي حجازي، والأستاذ أحمد فتحي على تطوعهما في إخراج وترجمة هذا البرنامج. عنوان هذه الحلقة، نحن طبعا لازلنا في موضوع الجذور التاريخية لاختراع حديث من رأى منكم منكرا. هذه الحلقة 901 عنوانها الانقلاب الذي حدث في خلافة المأمون، الاتجاه العلمي والعقلي. العصر العباسي يتميز بأنه قدم للحضارة الإنسانية كلها نماذج فريدة في التطور العلمي والفلسفي والطبي في العصور الوسطى، منهم الكندي من الحسن بن الهيثم، والطبيب الرازي أعظم أطباء العصور الوسطى، وابن سينا وجابر بن حيان والفارابي والبيروني إلى آخره. الخليفة الذي ينسب له الفضل في هذا هو الخليفة المأمون، اللي هو متوفى 218 هجري. الخليفة المأمون هو الذي يعني افتتح بقى معاهد للترجمة، هو الذي احتفل بالاتجاهات العقلية بالمعتزلة وبالجماعة الأطباء والحكماء. كان زمان يسمى الحكيم، اللي هو يجمع بين الطب والفلسفة إلى آخره. فأفرد لهم المأمون اهتماما، وصار على طريقته أخوه المعتصم، ثم له الخليفة الواثق ابن المعتصم. في نفس الوقت هو الذي المأمون أنشأ بيت الحكمة، واستخدم نظرية الخوارزمي المتوفى 232. والخوارزمي دلوقتي من أشهر مشاهير العصور الوسطى، واسمه زي الطبل في أوروبا لغاية دلوقتي، والخوارزمية وحكاية الرياضة والحاجات ديت. والمأمون عهد إليه برسم خارطة الأرض، عمل فيه أكثر من 70 جغرافي. في عصر أبونا عاش موسى بن شاكر في بغداد، وكان من مقربين للخليفة، وقد اهتم بالفلك والتنجيم. وعندما توفى موسى بن شاكر ترك أولاده 3 صغارا فرعاهم المأمون أدخلهم بيت الحكمة الذي كان يحتوي على مكتبة كبيرة وعلى مرصد فلكي، إضافة إلى القيام بترجمة الأعمال الفلسفية والعلمية من اليونانية. ونشأ بنو موسى في هذا الوسط العلمي، وقد كان أكبرهم جعفر محمد عالما بالهندسة والنجوم الماجستي، وكان أحمد متعمقا في صناعة الحيل الهندسة الميكانيكية وأجاد فيها وتمكن من الابتكار في هذا العلم. أما الحسن فكان متعمقا في الهندسة، وكتب موسى في الهندسة والمساحة والمخروطات والفلك والميكانيكا والرياضيات. وامتدت عناية المأمون بالترجمة، فقام بتعيين حنين بن إسحاق العباري المتوفى سنة 260 مسؤولا عن الترجمة في بيت الحكمة، وساعده ابن إسحاق بن حنين وابن أخته حبيش بن الأعسم. وكان حنين يجيد العربية والسريانية والفارسية واليونانية، وقام حنين بترجمة أعمال جالينوس وأبقراط وأرسطو والعهد القديم من اليونانية. وكان المأمون يعطيه بعض الذهب مقابل ما يترجمه من العربية إلى العربية من الكتب. ورحل كثيرا في بلاد فارس، وعاصر 9 من الخلفاء، ولا العديد من الكتب والمترجمات التي تزيد على 100. وأصبح المرجع الأكبر للمترجمين ورئيسا لطب العيون، حتى أصبحت مقالته العشرة في العين أقدم مؤلف على الطريقة العلمية في طب العيون، وأقدم كتاب مدرسي منتظم عرفه تاريخ البحث العلمي في أمراض العين. ووقع في نفس الغرام بهذا الاتجاه العلمي والعقلي الخليفة هارون الواثق، اللي هو هنتعرض له بالتفصيل فيما بعد، المتوفى 237 هجري، وهو اللي هو قتل الثائر السني أحمد بن نصر الخزاعي سنة 231، واللي هو تسبب بقى في اختراع حديث من رأى منكم منكر. الخليفة هارون الواثق طبعا شوه المؤرخ الحنبلي ابن الجوزي سيرته في التاريخ المنتظم، لكن مسعودي اللي هو متوفى 346 يقدم صورة ناصعة لهذا الخليفة المستنير. في تاريخ مرج الذهب يقول ان الخليفة الواثق سلك مسلك ابيه المعتصم وعمه المأمون من القول بالعدل، يعني القول بمذهب المعتزلة. المعتزلة هم أناس يبحثون عقليا في الأمور، عكس بقى الجماعة بتوع الأحاديث اللي هو جاهل وبعدين يقول قولا ثم ينسبه للنبي، قال عن فإن النبي قال، وده الرأي بتاعه. المعتزلة كانوا لهم اتجاه عقلي ويبحثون بالنظر. فكان بقى المعتزلة وكان العلماء الأطباء اللي احنا أشرنا لهم، دول هم اللي كانوا واخدين الساحة في عهد المأمون، ثم في عهد المعتصم، ثم في عهد الخليفة الواثق.
المسعودي في تاريخه بذور الذهب يذكر ان مجالس، يعني تحت عنوان مجلس الواثق في الفلسفه والطب، يذكر مجلس علم عقده الواثق وحضره علماء واطباء. وقال المسعودي عنه: وكان الواثق بالله محبا للنظر اي الاتجاه العقلي، مكرما لاهله، مبغضا للتقليد واهله، يعني مبغضا للفقه وبتوع الحديث، محبا للاشراف على علوم الناس وارائهم كذا كذا. والمجلس ده وما جرى فيه ذكره المسعودي بالتفصيل. وشيء غريب بقى لما تقرا اللي ذكره المسعودي وتلاقي الاسئله والاجابات اللي فيها تتحدث عن الاتجاه العلمي التجريبي في العلم. يعني مش زي المذهب اليوناني اللي هو ان انت يعني تقول راي بدماغك وبعدين بعد كده تحاول تسنده بالتجربه. لا، هم يعني المجلس الذي عقده الواثق مع العلماء كان بقى بيؤكد على ان التجربه هي الاول وهي الاساس، والتي يعني سادت فيما بعد في اوروبا، وعن طريقها دخل العالم كله في المكتشفات والمخترعات العلمية. طبعا دي كانت البداية موجودة في عصر الواثق، لكن فيما بعد بقى طبعا جماعة العلماء دول وجماعة العقليين المعتزلة قضي عليهم، وجاء الجهلاء اللي هم السنيون الحنابلة. المعتصم، الخليفة المعتصم الذي تولى بعد المأمون وكان أخو المأمون، لم يكن مثقفا، هو الخليفة رقم 8، ومع ذلك كان على مذهب المعتزلة وكان يميل إليهم وكان كارها للسنيين، فواصل اضطهاد ابن حنبل. المأمون قبل أن يموت هو طبعا يتعرض لموضوع خلق القرآن واضطهاد ابن حنبل، اللي هو رفض الانصياع إلى ما يقوله الخليفة، فقبض عليه. وواصل المعتصم بعده اضطهاد ابن حنبل، بينما كان المعتصم غاية في التسامح مع أهل الكتاب. يعني كان المعتصم غاية في التسامح مع أهل الكتاب. وكان الطبيب بتاعه اسمه سلمويه بن بنان، كان نصرانيا ومتمسكا بدينه ويحمل الصليب، وقد عمل طبيبا للخليفة العباسي المعتصم وارتفع شأنه عنده، حتى أن الورقة التي كانت تحمل توقيع سلمويه كان الأمراء والقواد لا يستطيعون مخالفتها. وقد أمر الخليفة المعتصم من دولة إبراهيم بن بنان شقيق سلمويه الإشراف على خزائن الأموال للخلافة العباسية. وكان الخليفة المعتصم يقول عن طبيب سلمويه: هذا عندي أكبر من قاضي القضاء، لأن هذا يحكم في مالي، اللي هو قاضي القضاء، وهذا يحكم في نفسي، ونفسي أشرف من مالي. حين مرض سلمويه ذهب إليه المعتصم يزوره وبكى عنده وطلب مشورته. ولما مات سلمويه امتنع المعتصم من الأكل الطعام يوم موته، وأمر أهله بحضور جنازته وأن يصلوا عليه بالشمع والبخور، وأن يرتدوا جميعا زي النصارى بالكامل، فنفذوا أوامره، وأشرف بنفسه عليهم وهو شاهد جنازة سلمويه. ومات المعتصم بعد موت صديقه سلمويه ب20 شهرا سنة 227. ده طبعا يعني حاجة رائعة جدا في التسامح. ده بقى التسامح اللي كان موجود عند المعتصم، والذي تبدل إلى اضطهاد وتعصب عند المتوكل اللي هو الابن الثاني للمعتصم. أهلا وسهلا بكم حبايبي، ونرجوكم على صوت القرآن في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.